يعاني الكثيرون من مشاكل الجهاز الهضمي، وأبرزها القولون العصبي وقرحة المعدة. رغم التشابه في بعض الأعراض، إلا أن هناك اختلافات جوهرية بينهما تتطلب تشخيصا دقيقا من الطبيب لتحديد العلاج المناسب. أولا، القولون العصبي Irritable Bowel Syndrome. ما هي الأعراض؟ تتنوع أعراض القولون العصبي وتختلف من شخص لآخر، لكنها غالبا ما تشمل آلام في البطن مؤلمة بشكل مستمر وتخف بعد التبرز، تغييرات في حركة الأمعاء، الإمساك أو الإسهال أو كليهما بالتناوب، انتفاخ البطن وزيادة حجمه، غازات، الشعور بعدم اكتمال الإخراج، الإرهاق والتعب، تغيرات في المزاج. فما هي الأسباب؟ حقيقة لا يعرف سبب محدد للقولون العصبي، لكن يعتقد أن عدة عوامل تلعب دورا، منها الحساسية المعوية، زيادة حساسية الأمعاء للمؤثرات الخارجية، يعني أن الأمعاء تكون أكثر استجابة للمؤثرات مثل الأطعمة، مثال الأطعمة الغنية بالدهون أو الحارة، أو المشروبات كالكافيين أو الكحول، أو الضغوط النفسية، أو حتى التغيرات في البيئة. يمكن أن يؤدي ذلك إلى استجابات غير طبيعية مثل الألم أو الانتفاخ أو الإسهال عند تناول أطعمة معينة، حتى لو لم تكن ضارة بشكل عام. خلل في حركة الأمعاء، اضطراب في انقباضات عضلات الأمعاء، العوامل النفسية، التوتر والقلق والاكتئاب، الاختلال في البكتيريا المعوية، ميكروبيوم الأمعاء، أو بمعنى أصح تغيير في توازن البكتيريا النافعة والضارة في الأمعاء. إذا ما هي أسباب هذا الاختلال؟ أولاً، تناول الأطعمة الغنية بالدهون المشبعة والسكر المضاف والوجبات السريعة قد يؤدي إلى زيادة نمو البكتيريا الضارة. أو استخدام المضادات الحيوية، تؤدي المضادات الحيوية إلى قتل مجموعة واسعة من البكتيريا، بما في ذلك البكتيريا النافعة. نقص الألياف في النظام الغذائي قد يقلل من عدد البكتيريا النافعة. النظام الغذائي، بعض الأطعمة قد تزيد الأعراض، مثل الأطعمة الغنية بالدهون والأطعمة المصنعة والمشروبات الغازية والكافيين والأطعمة التي تحتوي على نسبة عالية من الفركتوز. إذا ما هي النصائح للمرضى؟ رقم 1، تسجيل الطعام، يعني نكتب الأطعمة التي تزيد من أعراض التهاب القولون ونبتعد عنها أو نقللها. رقم 2، اتباع نظام غذائي غني بالألياف وشرب كميات كافية من الماء وتجنب الأطعمة التي تسبب الأعراض. رقم 3، تجنب العصبية والتوتر قدر الإمكان. رقم 4، المشي، الرياضة الخفيفة. رقم 5، النوم الكافي. النقطة المهمة إلا وهب العلاج. أول حاجة في العلاج هي مولينات البراز مثل لاكتولوز أو الدوفيلاك شراب، أو البرجيتون أقراص، أو المينالاكس أقراص علي حسب النوع اللي حترتاح فيه. ثانياً، أدوية للمغص والتقلصات، ودي بتتاخد عند اللزوم زي البسكوبان أو فيسرالجين. ثالثاً، مهدئات القولون زي البراكس أو كلوفاتيل أو كلوفيرين دي. رابعاً، البروبيوتيك، ودي مكملات غذائية تحتوي على بكتيريا نافعة لتحسين صحة الأمعاء، مثال انتروجيرمانيا إمبول أو لينكس كبسول. خامساً، أي شيء مهضم، مثال ديجينورم، شراب أو سبازموديجستين، أقراص بعد الأكل لأن أله الحركة والجلسوس لفترات طويلة، أو النوم بعد الأكل. وقل له ممارسو الرياضة بيسبب سوء هضم. المشكلة الثانية اللي عندنا وهي قرحة المعدة، ستومك ألسر. ما هي الأعراض؟ ألم حارق أو ثاقب في البطن، خاصة عند الجوع أو بعد تناول الطعام، حرقة في المعدة، غثيان، قيء، انتفاخ، فقدان الشهية، فقدان الوزن في الحالات الشديدة، براز أسود أو دموي في حالة وجود نزيف من قرحة المعدة. إذا ما هي الأسباب؟ أولاً، عدوى هيليكوباكتر بيلوري، هيليكوباكتر بايلوري، بكتيريا تصيب بطانة المعدة، ودي احنا نتكلم عنها في حلقة خاصة. ثانياً، استخدام مسكنات الألم غير الاستيرويدية NSAIDs مثل الإيبوبروفين والأسبرين والكتفلام والبايبروفينيد وغيرها بسبب وبدون سبب باستمرار تسبب تهيجاً في بطانة المعدة. ثالثاً، فرط حموضة المعدة أو زيادة في إنتاج حمض المعدة. ثالثاً، التدخين، وما أدراك ما التدخين يزيد من خطر الإصابة بقرحة المعدة ويؤخر الشفاء. رابعاً، الضغط النفسي قد يساهم في تفاقم الأعراض. خامساً، الأكل حتى الامتلاء، وده بيقلل فرصة المعدة في تقليب الأكل وهضمه. إذا يجب تجنب الأطعمة التي تزيد الأعراض سوءاً، مثل الأطعمة الحارة والدهنية والمشروبات الكحولية والكافيين، والإقلاع عن التدخين الذي يزيد من خطر الإصابة بقرحة المعدة ويؤخر الشفاء. والبعد عن العصبية، يفضل عمل تحليل براز لميكروب جرثومة المعدة
أما العلاج فينحصر في العلاج الثلاثي، وهو المضاد الحيوي لعدوى هيليكوباكتر بيلوري، مثل أموكسيسيلين أو كلاريثروميسين، بالإضافة إلى المترونيدازول مثل الفلاجيل أو الأمريزول، وأخيرا مثبطات مضخة البروتون PPIs مثل أوميبرازول، لانزوبرازول، بانتوبرازول، تقلل من إنتاج حمض المعدة، متوفرة بأسماء تجارية مختلفة في الصيدليات المصرية. ثانياً، أدوية ارتجاع المريء مثل الجاناتون والجاستريج، ودي بتنظم حركة الجهاز الهضمي وتمنع الارتجاع. ثالثاً، الأدوية التي تغلف المعدة مثل السيليكات تساعد في حماية بطانة المعدة من الأحماض، مثال مالوكس أو جافيسكون شراب. أتمنى أكون غطيت أغلب النقاط الهامة حول الموضوع، ولو في أي استفسار ممكن تتركه في التعليقات أو الاتصال المباشر عبر التليفون، وحنرد عليكم في حدود المتاح من الوقت. ما تنساش اللايك والشير لأصحابك والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.